Hello everyone, hope you're doing well. We are here for another week podcast, the one and only podcast where we discuss vision. I'm your host, Boularez Mouad, and today we are talking about cover art. And we have as a guest Wasim Shihati. Yes. Hello Wasim, how are you? Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, رانا هنايا باش نexpliquer شوية the cover art. Alors, cover art, c'est un collectif d'artistes, écrivains, comédiens, musiciens, etc. اللي يسياو يموتيفيو leurs abonnés à travers les réseaux sociaux باش يبداو باش يديروا عفسه في الكونفينمون n'importe quelle عفسه معليش une activité un art يبداو عفسه يديروا سبور n'importe quoi برك باش ما يقعدوش راقدين. دونك بوغ illustrer هاد الانيشياتيف وسيم راك معانا اليوم باش تحكي لنا شكرا استضافة. باش تحكي لنا شويه على ton aventure في الكونفينمون etc. So Wasim, introduce yourself to our listeners. Bon, bonjour tout le monde. Shihati Wassim, 4e année électrotechnique à l'École nationale polytechnique d'Alger. Je pense que c'est tout. هذا باش نكون. Très bien. شوف دوكا ديريكت نسقسيك une question اللي نسيو on va débattre شويه عليها. Est-ce que le confinement تاع 2020 كان positif ou là négatif? Bon, وكان نشوفو d'une façon absolue كان négatif parce que ما كانش un confinement positif parce que كاين des gens ils ont perdu leurs proches, كاين des gens مرضوا, كاين des gens تقاسوا بهذا المرض. le confinement ما جاش هكا بليزير mais جا ضرورة داروا لنا باسكو جا المرض جوستومون. مي كاين دي جون كيقعدوا في الدار, كاين كل واحد كيفاش كان اللي كان يخدم بالك في التجارة ولا عفسة تاع كوميرس لي نقاس اكزاكتومون كاين نقاس وكاين سما لو كان نقول بارابول ليا انا كان شويه بوزيتيف باسكو الحمد لله انا ما لقاتوش وانا جي سو بروفيتي من لو طون ليبر تاعي. مي كاين دي جون اللي تقاسوا ايزون با بروفيتي من لو طون هذاك باسكو كان عندهم ظروف ولا باسكو ما عرفوش كيفاش. سما ما تقدرش تقول بوزيتيف ولا نيجاتيف, سا ديبون لي كا لي بيرسون. انا جو بونس كان نيجاتيف لهادو قلت لك اللي كانوا يخدموا حبسوا ولا بور لي زارتيست اللي يسحقوا فوالا الجمهور ولا يسحقوا الاخر اللي كاع فوالا شوماج. مي كوم زعما كاين لي ستوديون ولا لي ليسيان اكسيتيرا اللي كان جو بونس عندهم بوزيتيف باسكو ما حد دار والو بوندون كونفينمون. دونك بالك كاين اللي سياوي فوالا كيما نتا يقدروا يديروا عفسه بوندون كونفينمون, كاين اللي قلت لك بداو يديروا سبور اكسيتيرا. دونك انت وسيم pendant هذا الكونفينمون décidé de la musique, c'est ça? Exactement. Donc contrairement la plupart كاين بزاف ناس la plupart de nous oui bien sûr. Bon انا نحكي لك عليا كنت نجوز الباك pendant le bac de bravo. exactement. Donc سيت نبدا ندير سبور مي هكذا ماك تشوف معها صح. لا ça n'a rien donné. بصح قول لي برك نتايا كيفاش جاتك ليدي هذيا باش تبدا لا ميوزيك باش ما ديرش عفسه واحده اخرى؟ علاش لا ميوزيك اكزاكتومون؟ بون انا كي بدات انا انسان شويه مطرافي شويه كارف في عفايس هادو جوست كندير عفسه في بالي شغل نحب نديرها هكا شغل من عند ربي. انا كي بدات 2020 هدايا قبل دا كورونا الحاله تخلط كنت حاب نتعلم ان انسترومون ميوزيك اون لوكيونس لا غيتار باسكو شغل مون ستيل ميوزيكال اللي نحبو اللي كنت نسمع بلوس بازي على دي انسترومون اكورد كيما لا غيتار هي كي شفتها بلي الحاله رايحه كونفينمون كان عندي شويه درهمات كنت مخليهم ابار اكوتي هكايا بعداك رحت شريت اون غيتار باسكو نويت نشريها كي شفت بلي كونفينمون رايحه باسكو انا شغل كنت هنايا في راجي بعداك ديور الكونفينمون جو مي سوي ديبلاسي سما كنت رايح خارج من الجي سما كنت رايح هنا كان شغل نريح نشوف في الحياة راك شايف عيانا كنت حاب شغل واحد ميوز اوبجيكتيف اللي درتهم ديسيدي تبدا لا ديسيدي نشري لا غيتار ماشي نبدا باسكو كي شريتها لا بروميير فوا حطيتها في الفراش قاعد نشوف فيها واش ندير بيك دوكا وي. واسكو عندك في لا فامي دي زارتيست ولا ميوزيسيان اللي بالك ملتم جاتك هذيك ليدي ولا لا موتيفاسيون؟ نو بون في ما فامي ما يسمعوش الراي ولا سمعوا لي صحاب الراي صح شغل نهضر لك على لو ستيل معليش فوالا يسمعوا شغل ان ستيل اوكسيدونتال مي شغل بلوس بازي على الانسترومون
تسمى كي كنت صغير واش كنت نسمع ملي كنت صغير واش كنت نسمع الغناء سي دي شونسون بازي على دي انسترومون تسمى كنت عندي شويه تاع باك جراوند شويه داكور اوكي تسمى على بها شغل ميزت سي تو مهم. بصح ما كان كاش لي زارتيست ولا واحد يدير انسترومون ميوزيك ولا داكور دوكا كيفاش باش تعلمت لا جيتار بون هي كيفاش حكايتها انا مع الاول هادو مع الانسترومون كنت داير في بالي بلي سي فريمون شغل لوان كومبليكي وي ما كنت كي كنت صغير كنت حابب نتعلم الاخر لا جيتار اي تو مي حاجه دائما بلوكي فقال لك السولفاج لازم دي زاني دو تسيي وتتعلم باش تقدر تلحق لان نيفو دونك اكزاكتومون شو هي كيفاش مع الاول شغل انا هذا العفسه ما درتش في بالي كنت حابب نتعلم دوبي توجور بصح شغل صعيبه وشغل تامو صعيبه كو ما ديرهاش كامل في الشون فيزيون ديالك كان واحد صاحبي ديديكاس نادر واحد النهار كنا كيف هو يلا ديسيدي يتعلم كون هنا فين طايا دابا هذا هنا دابا حنايا كنا في البحر وهو كان شغل هو كان يدير كان غير يخلط بصح في الديفي كاع شغل كان هذاك وين شراها بعدك تلاقينا عام من بعد وكان صافا افونسا بيان تسمى شغل شفت بلي كاينه عفسه بالك هو مالو ماركاج قد مالو ماركيتا هنايا شغل وي موتيفاني فوالا شغل كي شفت بلي افونسا شغل سي با اوسي كومبليكي كسا علاش انا ما نقدرش نديرها اون بليس سيتي شغل جوست قبل الكونفينمون شغل الصيف هذاك اللي قبل جونفي هذاك تاع الكونفينمون بعد قلت بالك انا تاني شغل دار لي هذيك الشحنه هذيك لونفي هذيك دارها لي بعد قلت بالك انا تاني نقدر علاش لا بس ما دار لي هذيك شغل بين لي بلي حاجه هذيك ماش امبوسيبل ولا باسكو سي كان مون انتوراج اللي لا بي فير سا اكزاكتومون دوكو اسكو هو علمك ولا تعلمت من يوتيوب ولا بون هي شو كيفاش هي شغل ما تقدرش تقول لي دي جون علموني باس مي غيداوني سقسيتهم عفايس قالوا يقولوا يديك دي كونساي خديك مك دي كونساي وي بيان سور دونك شغل لا ميوزيك ما من لي جون اللي يروحوا زعما يخدموا في كونسيرفاتوار ولا شغل ديك لا بيرسون ماشي تريح معاك دائما شغل يتمد لك راس الخيط تفهمك تكنيك موسيقى ولا واش دير ومن بعدك الخدمه شغل كامل عليك في لازم تعلم اون اوتو ديداكت نقولوا ماشي بون كاين اوتو ديداكت هذاك وحده شغل باغ اكزومبل انا جيتي اوتو ديداكت بصح شغل مام لا ميوزيك لي جون اللي يروحوا يخدموا في كونسيرفاتوار ولا لا بارتي اللي تشد بزاف الوقت يديروها وحدهم داكور شايف تسمى شغل لا ميوزيك سي بلوس لا براتيك معناتها ما يوتيليزيت يوتيوب كاع سي ما تقدرش لا لا تا مثلا يوتيوب اللي عاونك بزاف وي 90% كامل يوتيوب داكور تقدر تتعلم كلش دوكا من يوتيوب تقدر تتعلم الطيب وي بس سي فريمون تري امبورطون يك رانا نقراو انجينيور ميت ما تقدر تتعلم كلش مالوغوزمون معليش دونك نتايا دوكا كيفاش راك تشوف روحك كيفاش تشوف لو فيوتور تاع هاد لا باسيون هادية تاع لا ميوزيك كي تعلمت دوكا اسكو دوكا عندك ان نيفو بتيت بريسيزيون تعلمتش باسكو تعلمت جامي تقول تعلمت وي باسكو اسكو عندك ان نيفو نقولو بوتابل نقولو نيفو مليح مالك سي با مو جيجي وي سي وي باسكو دوكا جيب كاين دوكا انا ندير اون انتربريتاسيون تاع إريك كلابتون اسمها إريك كلابتون سويسيدي انا تجيني قوه داير ريستي جوسكا لا فان باسكو عندنا اون بتيت سوربريز وسيم ان شاء الله ما نقولوش شنو مي جوست ريستي جوسكا لا فان دوكو قلت لي مازال ما tu penses بلي مازال بزاف باش تتعلم مازال تتعلم اكسيتيرا داكور تسمى دوكا ça fait pas longtemps le CAP le club étudiantin a organisé l'événement تاعهم business challenge وطلعت sur scène t'as interprété je sais pas t'as interprété ça علاش ما تجيش والله compliqué معليش دونك قلنا كيفاش هذيك l'expérience كيفاش حسيت parce que la première fois sur scène c'est vraiment un truc genre ça concrétise هذيك كاع واش تعلمت c'est ça بون هي كي طلعت سور سان شغل مع الوليه كيفاش صارت احنا كنا الكاب ان باك بيان دو كاس كاب سي كلوب ستوديون تاع لي كونسيون بوليتكنيك كيما لو في كيدو عنده سيكسيون كولتورال فيها لا سو سيكسيون ميوزيكال
لا سو سيكسيون ميوزيكال هذيك شغل اجوتاوني في الجروب هذاك ايتو كانوا بزاف دي ميوزيسيان وغير ما شغل تكريا هذاك الجروب هذاك جا بيزنس تشالنج هذا سان ايفينمون تاع لو كاب شغل جا ديريكت هكا شغل جانا في الطريق وحنا كنا مازال ما تعرفناش كامل مع بعضنا ايتو كانوا بزاف دي جون اكسبيريمونتي الله يبارك ديديكاس شيف دوركستر عماد كانوا بزاف خالد عماد زينب سامي شغل سي دي جون اللي عندهم الله يبارك سي دي جون اكسبيريمونتي بزاف سورتو سور سان اي تو سما شغل مالك تاني سما شغل كيفاش هكاك مع الاول قلت شويه اون بليس كاين لو تروك سي كو انا جو في با دو شعبي برينسيبالمون مي شغل هما بلوس شعبي اندلسي تي فوا وشغل تماك حبيت هكاك شغل توسويسه هكا شايف تجديد كذا وي قدامهم شغل كومبليكي باش دير بلاصتك قصرت معي ما هكا هو الشاف دوركستر هضر معايا قال لي نو قال لي بدا فوالا يوغا اون اوفرتور لا فيرمي لا كلوتور تاع ليفينمون هي اللي راح تكون بلوس شعبي اندلسي ما قلت له اسك فيها نا اوكي قال لي فيها قال لي نديروها ريحت ريبيتيت معهم بيان يافي لا شونتوز كانت هي انا كنت على جيتار تاني زينب في الفيولون وفي الزينة يافي سفيان داري معايا في لا جيتار سفيان تاني اكسبيريمونتي انتيك سماك شغل كنا متفاهمين ديجا الجروب تاعنا كنا متفاهمين كي طلعنا بون انا جي شوازي دي شونسون ماشي هذوك شكون نعرف ميك شغل هذوك دي شونسون نديرهم انا مع روحي ولا مع دي جون هكايا مي ماشي سور سان اوكي شغل سيتي دي شونسون ان بو كومبليكي اللي كنت خايف لو كان نروح بهم سور سان نبلوكي الستريس شغل تماك جي شوازي دي شونسون ريلاتيفمون سامبل على حسابك نتايا دونك سي ميو وي باش ما دي شونسون كو جو ميتريز تماك وي جاست مليحه سيتي بيان عماد قداني وتعلمت بزاف فايز منهم كامل هذوك كي دخلت لي ميوزيسيان هذوك دو نيفو تتعلم بزاف تتعلم بزاف و سورتو لون ميوزيكال تتعلم تولي ترفد عفايس وتميز عفايس تاني اسكو دوكا راك حاب تزيد تطلع سور سين اسكو شغل ان شاء الله علاش هذا داكور هذا داكور تري بيان دونك ابري دوكا حبيت نسقسيك اون كيستيون بيرسونيل شوف عليا انا ماشي عليك اسكو لازم باش تتعلم لا غيتار لازم تكون تعرف لو سولفيج بون في الديبي نو باسكو علاش لا تيوري سي با كو لو سولفيج راك شايف سولفيج شغل لازم تعلمو داخل في لا تيوري وي ميك شغل هي لازم تعلم لا تيوري سي لا باز ميم سولفيج لازم واحد يتعلمو هكا بو اتر كلير ميك شغل سي با 90% تاع الخدمه داكور شايف تقدر تبدا تعلم لا غيتار بلا ما تكون تعرف سولفيج في الديبي بصح لازم تتعلمو ولازم تعلم لا تيوري سورتو لا تيوري تقدر تبدا تعلم بون لا تيوري شغل لي باز تاعها شايف باسكو سولفيج سي كيفاش تكتب لي نوت شايف تكتب دي بارتيسيون مي تقدر شغل تتعلم لا باز تاع تعلم لي زاكور سكو ان اكور لي غام تعلم دير اون غام ولا دي زاكور دو باز هذوك في الديبي تو تقدر تبدا تتعلم وتقدر تمشي لا براتيك تاعك ثاني تتعلم شغل براتيكمون كيفاش دير يعني تمشي يدك باش توالف باسكو هذاك ثاني سي تري امبورطون باسكو لو كان تعلم لا تيوري تريح تخزف لا غيتار ولا درنا والو لازم تيوري بليس براتيك ولو كان تصدم براتيك ديريكت ما تقدر دير والو تسمى شغل سي ان تو سا كومبليمونت كما قلنا في الديبي بون شوي لازم تعلم سا كومبليت في سا كومبليمونت تسمى قلنا في الديبي معليش تبدا سون سولفيج مي ابخي لازم تتعلم هذيك لا تيوري لا شو لا تيوري مليحه ديرها اون ميم طون اوكي تري بيان اون ميم طون مي سون ترو ستريسي انا بالك نبدا لا غيتار مالا لا موتيفيتني لا دونك اسكو دوك هاد لا غيتار ولا لا ميوزيك ان جينيرال دخلت في الكوتيديان تاعك اسكو شغل تقدر تيماجيني روحك دوكا سون غيتار ولا سون ميوزيك ولا كيفاش بون انا والفتها و جو في كوتيديانمون لا غيتار داكور باش نتعلم وي
يعني انا بور موا راني حاب نكمل فيها باسكو سي اون شوز عجبتني وحبيت نكمل فيها باسكو انا شغل هكا شغل كي ندير لا جيتار شغل ندخلوها هاكا وي خلوي. تسمى عندك دي بروجي زعما بالك تحل شان يوتيوب ولا باش دير نو بور ولا تدخل في l'instant جروب باغ اكزومبل جروب ولا بالك تكون في الاوركستر تاع الكاب ولا ان شاء الله انا بلاستيك مضمونه ماذا بيا انا ماذا بيا مهم. سي شغل صافي بليزير بون ان جروب ان شاء الله نجيب النيفو ندخل في ان شاء الله وبلاصتي في الاوركسترا كاب بين حياة ان شاء الله ان شاء الله اجتماع عماد عماد فوالا اجتماع دونك اي شان يوتيوب بون شان يوتيوب نو باسكو t'as c'est pas le plus temps on va dire non c'est plus une passion تاع بيني وبين روحي Ouais. ça me procure Je du bien ça me fait du bien كي نكون ندير لا جيتار ماشي زعما بور ميدياتيزي هكا زعما في لي شين يوتيوب d'accord ولا سي انستغرام اوكي دونك وسيم وشنو هو لو بوين دو فيو تاع لي بارون تاعك ولا لونتوراج كي شافوك دير لا ميوزيك هاديه ولا لا جيتار كي بديت لا جيتار بون مي بارون ما كانوش كونتر نورمال ميم كيشوفوني ندير حاجه نحبها ولا ما يكونوش كونتر يعاونوني يكونوا معاك بيان سور بصح في الدار هبلتهم اه وي عمل والجيران كيفاش بون جينا ما صدقنا بزاف مي في الدار اه وي عانوا في الديبي بزاف مساكن اه وي سورتو مع الاول كي تكون لي زاكور غالطين اكسيتيرا عجب كومبليكي عجب دونك في الكونفينمون كاع كنا راقدين كاع ما مي تاعي كيفاش صبت هذيك لا موتيفاسيون باش قدرت تبدا كيفاش حتى شغل باسكو على بالك الكونفينمون كان جاز بزاف كومبليكي مع تاني سخانه كانت سخانه شويه كيفاش جاتك هذيك لا موتيفاسيون باش تقعد دير في تكمل في هذيك لا ميوزيك ولا تكمل في لا جيتار وتكمل تتعلم كيفاش جاتني لا موتيفاسيون بون انا جو بونس ا مون افي كو كون كان عمل quelque chose هكايا جاتو في قلبو يديرها ولا حب يدير هذيك العفسه سواء قرايه ولا بروجي ولا حب يتعلم حاجه ولا حب يتعلم صنعه ولا اذا فريمون حب هذيك الحاجه سما لا موتيفاسيون ما يسناش تجي باسكو اذا تسنى لا موتيفاسيون تجيك باش دير حاجه ما حش ديرها هذيك العفسه من الاخر لازم تجي من عندك نتايا لازم تدير موتيفاسيون ما اذا ما تموتيفيتش نوض ديرها تتموتيفا كي تبدا تخدم تبدا وي باسكو لا موتيفاسيون ما حش تجيك واذا تسنى دير حاجه هكا تموتيفي طيح موتيفاسيون طيح من السما ولا ما فيهاش ما انت نوض دير هذيك العفسه جات ولا ما جات موتيفاسيون بون اذا تحبها وي بيان سور لازم تكون تحب هذيك العفسه بيان سور دونك قلنا واش تسمع لو ستيل تاعك دو ميوزيك بون انا بلوس دو بلوز كهلي لا بون بلوس ليريك كلابتون جيمي هندريكس بيبي كينغ ستيفي راي فان بون هذاك شغل ما نعرف حتى واحد من اللي قلتهم انت ماشي دواق انا ما نعرفش بون هادو هما شغل مي زارتيست بريفيري ما نسمع كلش شغل لا بلاي ليست تاعي مخلطه فيها من الشعبي وطلع داكور اوكي كمال مسعودي دحمان حراشي حتى لا باز سي دي سي نيرفانا ميتاليكا جوز عليهم كاع شي ما تسمعش معناتها لا ميوزيك تاع دوما تاع لا ميوزيك جديده تاع الراب نو سي راب وي بيان سور وي مع الراب اوكي بيان سور راب كسوا امريكان كان فرونسي تسمع وي راب فرونسي ولا بوبا ولا اوكي مخلطه اوكي ميم راب الجيريان وي بيان سور دارك سايد نو راب الجيريان هايل ديدي كلاش راب كينغ علي اوكي اسكو دوكا فوالا هاد لا كيسيون مليحه اسكو لو كان ما كانش الكونفينمون اسكو لو كان تعلمت هاد لا جيتار مع القرايه ايتو اسكو كان حتصيب الوقت اسكو حتصيب لا موتيفاسيون اوسي كان ما كانش كونفينمون peut-être je pense que oui انا je pense que oui mais بالك ماشي هذاك العام بالك بلو تار نقدر نقول لك بهذاك العام مي ça aurait été beaucoup plus difficile باسكو مع القرايه سي الوقت باسكو مع الكونفينمون تنساش بداك ليبر ما يكون نقرا اونلاين
ميك شغل باينه في واحد فينا ما كان يدخل كاع لي كور هذاك انا بالنا بها شغل اونلاين كنا فاكونس رايحه فاكونس مي كنا شغل سيتي بلو فاسيل على في القرايه بريزونسيال ميم في القرايه بريزونسيال ما ممكن واحد ما يدخلش لي كور ولا مي راك ديبلاسي راك تدخل تروح صباح تولي عشيه وي دونك سي ان بو ديفيسيل مع لا بريسيون تاع ليزامون لي زانتيرو سيرتو نتا بريبا عندك كونكور صعيبه لا العام الجاي نعم ان شاء الله دونك اسكو عندك ديديكاس للشيف دوركستر تاعك عماد عماد دونك ان بتي مو بور لا فان كدا وسيم جيمري دير لكامل لي جون اللي حبوا يتعلموا حاجه انا بون انا ما درتش كرون شوز درت برك حاجه حبيتها انايا دي جون اللي عندهم بروجي ولا دي جون اللي عندهم عم بالي شوي با بيان بلاسي باش نهضر على لي جون اللي عندهم بروجي ولا حاجه مي اذا حبيتوا ديروا هذيك العفسه ما تسنوش موتيفاسيون تجيكم باسكو ما حش تجي من الاخر نوض خدمها تربح تري بيان دونك لازم تبدا من لازم تبدا تخدم تموتيفي روحك ما تستناش ما تموتيفاش نوض تخدم اذا اوبليجي عليك دير هذيك العفسه نوض تخدم اذا عندك بروجي عم بالك بلا يفيدك ولا راك حابو يكون نوض خدم واذا حاب تعلم حاجه ما تسناش باسكو تسنى هكذاك بوبي خلاص. So yeah, we arrived to the end of our podcast. I want to thank our guest Wasim. My pleasure. See, ABP for their welcome, and of course our sponsor Batimetal for all the help. Donc دوكا نخليكم مع لا سيربريز عليك interpretation تاع وسيم and yeah, thank you our dear listeners and stay safe.